سلام حباباتي، j'espère راكم كامل بخير وعلى خير. جيتكم فيديو جديدة من فقرة نصائح. la vidéo تاع اليوم خصصتها باش نحكيو على الاهمال. كاين بزاف منكم que ce soit في les commentaires ولا في ال privé تقول لي ولا يهملني حبيبي ولا surtout خطيبي. هذا المشكل اللي يواجهوه بزاف اللي مخطوبين، تقول لي ولا يهملني بعد ما كان يجري مورايا وكان هو يحللني وكان دائما يحوس عليا، دائما يسقسي عليا، دوكا ولا هاملني ولا ما يحوسش عليا، ما يعيطليش بالنهار باليومين بثلاث ايام ما يحوسش عليا. وكي نهضر معاه يقول لي ما لقيتش واش نحكي معاك، وكي نجي نحكي معاك ما نلقاش واش نهضر، alors ما نهضرش معاك وما على باليش انا وشنو، وما يهضرش معايا وهاملني وما راحلوش كاع فيا ومنا ومنا ومنا. كاين بزاف بزاف فيكم اللي يعانيو من هذا المشكل. اليوم حبيت نهضروا على هذا المشكل، نسيو ونعالجوه من جميع النواحي. الحاجة الاولى البنات ولا السبب الرئيسي تاع التجاهل تاع باش يتجاهلك راجل هو كي ما يلقاش واش يهضر معاك، ولا الهضرة معاك تولي له مملة، ولا يكره، يولي كي يجي يهضر معاك يكره. منين يجي هذاك الملل؟ الحاجة الاولى تقدر تكون منك انتي، يعني انتي دايما مشنفه، دايما سلبية، دايما تداوسي، دايما منحبه ديري خبه، دايما ديري مشاكل. alors هو نهار كامل هو عيان، نهار كامل هو يخدم، نهار كامل هو برا، نهار كامل هو مشاكل تاع الدنيا، يزيد يجي لعندك يزيد يلقى مشاكل تاوعك، alors راح يكره، يولي يكره يهضر معاك. هذا المشكل لازم تريقليه في روحك انتي، لازم انتي تتعلمي تكوني ايجابية، تتعلمي ما ديريش المشاكل من كلش، تتعلمي تكوني دايما تضحكي، دايما فرحانة، ودايما تحكي الحاجات اللي ملاح. ولا même الا ما كنتيش سلبية، كنتي برك ما تعرفيش تهضري، ما تعرفيش تقصري، ما تعرفيش تجبدي les sujets، تقعدي غير ايه كيفاش من عندك جديد، وشنو واش تحكي لي، تقعدوا غير هكذاك ولا ساكتين. هنا تاني راح يمل منك، ولي يعيط لك بزوج سوايع ولا ياكتيفي على جالك زوج سوايع، يقول لك انا علاش ناكتيفي زوج سوايع نقعد ساكت. alors تعلمي تجبدي les sujets، وتعلموا تجبدوا les sujets اللي يحبهم هو. يحب ال foot نحكي بزاف على ال foot، يحب هذيك نحكي بزاف على هذيك، باش نجبدوا ليا. من بعد une fois نجبدوا ليا من بعد ساهل، بعد ولي جرجري على روحك ولي انتي ما تريبونديلوش et cetera. هذا السبب الاول، كي يشوف مكالمة معك ولات مملة alors automatiquement يولي يجبد روحو عليك. حاجة واحدة اخرى اللي هي سبب تاني من قلة الاهتمام، من اسباب اللي تخلي الراجل يقل الاهتمام تاعو من جهتك، هي كاين بنات هي اللي تعيط له toujours، هي اللي تحوس عليه toujours، هي اللي تعيط له، هي تسبق تعيط له et cetera. تسمى حول كيما يقول المثل، يقول لك وليدك كيما ربيتيه وراجلك كيما ولفتيه. alors انت ولفتي له toujours انت اللي تعيطي، toujours انت اللي تسقسي عليه، ما تسنايش منه هو يعيط لك وهو يسقسي عليك. خلاص والف هكذاك، والف دائما انت ما خليتيلوش l'occasion باش يتوحشك ولا باش يحوس عليك ولا باش يعيط لك. alors هذه النقطة ما ننصحكمش بها البنات. انا ملي كنت صغيرة نعرف بلي الرجال يجروا مور النساء ماشي العكس، تما دائما خليه هو اللي يحوس عليك ماشي انتي، خليه هو اللي يجري موراك ماشي انتي، هو اللي يسقسي عليك ماشي انتي. d'accord، هذه ديروا لي عليها 3 سطور، هذه نقطة مهمة بزاف، هذا هو المفتاح. وكاين اللي نقص الاهتمام تاعو ليك parce que وليتي ماشي سامطه mais وليتي شغل حاجة متاحة، حاجة وقت ما يسحقك يلقاك، وقت ما يحوس عليك يلقاك، وقت ما يعيط لك تريبوندي تمتم، وقت ما يدخل الفيسبوك يلقاك en ligne. alors شغل خلاص شتو نتوما كي تكوني حابة حاجة تلحقي لها تكوني ميته عليها، من بعد une fois تلحقي لها خلاص ماشي تسمط لك mais خلاص تنقص هذيك اللهفه. par exemple انا عندي la connexion شهر كامل، شهر كامل بالك ما نكونيكتيش بزاف، بالك نكونيكتي نهار ساعة في النهار ولا، mais كي تروح لي la connexion تولي تحسي بلاصتها، تولي تحسي بال vide، تولي تقولي كل دقيقة تقولي يا خسارة ما عنديش la connexion سماطه، لو كان عندي وكان راني نكونيكتي. هي في الحقيقة لو كان كانت عندك بالك ما تكونيكتيش كاع هذاك الوقت. هكذا الانسان مخدوم هكذا. ولا par exemple تريسيتي تكون في الدار نهار كامل، تي بالك كاع ما تشوفيش تلفزيون، ما تحوسيش كاع عليه، بصح تروح ساعة تولي سماطه، تكرهي وتقولي كان غير كاين تريسيتي وسماطه وكرهت et cetera. هكذا الانسان داير كي تكون حاجة في يدو ما تهموش بزاف، كي يفقدها اللي يحس بقيمتها اكثر واللي يحس بال vide تاعها ولا ببلاصتها في حياته. alors كوني هكذاك، تكونيش toujours عنده، ما تكونيش toujours في يدو، باش خطره على خطره تجبدي روحك، خطره على خطره ما تبانيش نص النهار، ما تبانيش، خليه يخمم فيك، يا واش راهي دير، يا هكذا يا هكذا، باش يولي يعيطلك ويحوس عليك. هذه تاني مهمة بزاف البنات. نقطة واحدة أخرى البنات اللي ننصحكم بها هي essayez تتبادلوا les rôles، essayez تقلبي معاه العقلية. ديروا في بالكم بلي الدنيا هذه هكذا مخدومة، واحد يجري واحد يجري موراه، واحد في المرتبة الأولى واحد في المرتبة الثانية، واحد معلم واحد خدام. الدنيا هكذا تمشي، ما يكذبش واحد، ما يكذب عليكم، ما كاش منها زوج معلمين ولا زوج في زوج يجري واحد ما يجري مور واحد، ولا ما كاش منها. لازم الدنيا هكذا دايرة، لازم واحد يجري واحد يجري موراه. alors ما تكونيش انتي اللي تجري موراه، خليه هو اللي يجري موراك، هو اللي يكون في المرتبة الثانية. ما ديريهش اولوية في حياتك، تقعديش عايشه غير ليه وتسني غير فيه ومنا، وحسية بلي ما راهوش الاولوية في حياتك، بلي عندك عفايس اهم ديريهم خير من اللي تقعدي تكونيكتي نهار كامل ولا تحوسي عليه نهار كامل. راني مشغولة، راني ندير هذيك، راني ندير هذيك. voilà. حاجة واحدة اخرى كما قلت لكم، خليه هو اللي يجري موراك. راهو en ligne وما هدرش معايا ما نهدرش معاه، شدي روحك. هذه واحدة من المتتبعات تاعنا جات قالت لي عنده سمانه ما هدرش معايا. imaginez البنات، سمانه ما هدرش معاها. قلت لها شوفي، قلت لها بالك تروحي تهضري معاه واش ديري؟ publiez عادي، ضحكي، قصري مع صحاباتك، les commentaires، les stories، غير الضحك غير تمهبيل، ديري في شغل، ديري même انتي au fond ما كيش مليحة وما كيش عايشه bien وراكي متوحشاتو et cetera، بصح ديري شغل مثلي باللي راكي عايشه bien وراكي حياتك عادي بلا بيه وراكي normal، ما راكيش تسني فيه وما كيش قاتله روحك عليه، وبيني له هادشي. alors هو غد من داك بعث لها قالها صبرتي عليا سمانه، واش منا ما توحشتيني، ما حوستي عليا، ما سقسيتي عليا et cetera. هذه تمشي بزاف، شوفوا 90% من الحالات هاد الخطة تمشي لهم بزاف. alors كيما قلت لكم، عيشي حياتك وخليه هو اللي يجري موراك. ما هدرش معايا en ligne، نخليه en ligne، ما نهدرش معاه، ما نحوسش عليه هو، خليه حتى هو يركع، هو يجي يحوس عليا. تعلموا تشدوا روحكم، ماشي هما يشدوا روحهم وانتيا وحنا ما نشدوش روحنا. حنا نسا تاني عندنا، نعرفكم قادرين عليها. انا تاني نشد روحي، هو شد روحو انا تاني نشد روحي. وكاين سبب اخر هو السبب الرئيسي تاع الاهمال، هو كي يضمنك، يضمن وجودك. خلاص شغل دخلتيها له في راسو باللي انتيا تحبيه وتموتي عليه وما تقدريش تعيشي بلا بيه، وهو الاكسجين تاعك وهو حياتك وهو ما تقدريش تخسريه، ويدير لك واش يدير لك ما تقدريش تسمحي فيه et cetera. هادو يا البنات حاجة خطيرة بزاف، ما تخليهش يحس هكذاك، تخليهش يوالف هكذاك. نحيولو هذيك العقلية تاع انت كلش وانت ما نقدرش نسمح فيك وانت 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 الاكسجين تاعي وانت ما نقدرش نعيش بلا بيك. نحيوها له، دخليلو في بالو بلي يجي نهار تقلقني نسمح فيك، تقلقني نجبد روحي عليك. دخليها له في راسو هاد العقلية، تخليهش يظنك. هذا المشكل يعانيو منه اغلب البنات surtout لي مخطوبات. تسمى كي خطبك pour lui شغل بالنسبة ليه خلاص راهو ضمنك، دوكا يدير فيك واش يحب، يهملك، ما يحوش عليك، ويدير في بالو باللي impossible تخليه ولا تفسخي الخطبة تاعك ولا. كاين واحدة الاخت قالت لي imaginez البنات يقعد يسهر حتى 3 تاع الصباح ما يهدرش معاها، كي يهدر معاها يقولها سماطه ما نلقاش واش نهضر معاك، eh ben يقعد يسهر حتى 3 تاع الصباح. كي هدرت معاه قالت له مسكينه خافت على كل حال، ما قالتلوش ما تبقاش تسهر، وكان زعما انا خطيبي نقول له ما تسهرش حتى 3 تاع الصباح، من الاخر ما تسهرش حتى 3 تاع الصباح، 12 c'est bon maximum 12، ماعيش ما تهدرش معايا بصح maximum 12 c'est bon، ما كاش واش راك تسهر حتى 3 تاع الصباح، دير كل يوم كان خطره معليش حتى 3 تاع الصباح. علاش؟ هي مسكينه خافت شغل. خافت يخليها parce que شحال من خطره يهددها نخليك نخليك. شتو البنات شغل كي ضمنها وعلى بالو بلي ما حاش تخليه، ما حاش تقبل تخليه، alors ولا يهددها بهذيك باش يسكتها، parce que على بالو غير يقولها هكذاك تسكت وتسمح من حقها وتطلب السماح وتهنيه. alors يقولها هكذاك يهددها بهذيك وهي تجوزها وتسمح من حقها، ودايما هكذاك دايما هكذاك. انا قلت لها قولي له المرة الجاية كي يقولك نحبسو قولي له الله يسهل عليك، انا انت ما تخرجش عليا، عقليتك ما تخرجش عليا من الاخر، ما تخرجش عليا. chaque fois نحبسو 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 على جال واش قلت لك، قلت لك حاجة في مصلحتك، ما عجبكش الحال الله يسهل عليك. صدقوني البنات اقسم بالله العلي العظيم، غير على كل حال ما رجعتليش la réponse. انا même انا مانيش نكونيكتي بزاف باش نسقسيها واش دارت فيها، mais اذا كان يحبها والله العلي العظيم ما يخليها، بالعكس راح يكمل معاها وينحي هذيك العقلية تاع chaque fois يهددها نحبسو نحبسو، وفي نفس الوقت راح يفيتي المشاكل هو ويفيتي العفايس اللي يقلقوها باش ما يوصلش لهادي تاع نحبسو وباش ما يخسرهاش، parce que الراجل كيحب يدير كلش على جال اللي يحبها. alors النصيحة الاخيرة اللي نعطيها لكم البنات، واحد اللي يحبك ديري بهاد النصائح وسيي تجبديه ليك وسيي ترجعيه وتحاربي هاد الاهمال اللي كاين بيناتكم وتحاربي المشاكل على جالو parce que يحبك ويستاهل bien sûr. واحد اللي ما يحبكش ما طيحيش من قيمتك على جالو وما تجريش موراه وما تحوسيش عليه وتم تحبسي la relation تاعكم. ما كيش متاكدة بلي يحبك الله يسهل عليه، وانتي تاني ما كيش متعلقه به الله يسهل عليك، راكي متعلقه به وراكي متاكدة بلي يحبك، عامليه كيما قلت لكم، عامليه كيما يعاملك وتجبدي عليه وديري كاع بالنصائح اللي قلت لكم، نضمن لكم بلي راح يتسقم معاك باذن الله، راح يتسقموا معاكم ويعاودوا يسيو ويصلحوا الامور ويتكاكاو مع روحهم، وهذاك الاهمال ان شاء الله يولي اهتمام اكثر من اللي كان من قبل. voilà البنات، ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو لي في روحكم بزاف بزاف بزاف، وان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo، وان شاء الله يكون عجبكم النصائح، وان شاء الله ديروا بهم وتلقاو نتيجة. تلاقاو في la vidéo الجاي ان شاء الله، à la prochaine.